يا شباب، اللي بيشتري اولاد يجي يشتري، انا زلمه بدي ابيع اولادي. To the Lord for Him to guide me. On the days when I feel torn, He gives me strength so I can hold. You were sent down to the world to teach us how to live. A mercy for us all, our blessing, our gift. Like the morning sun you rose with a كنا بنتذكر الاخ ابو محمد اللي كان من فتره عم يبيع اولاده على دوار قطمه بسبب الوضع المعيشي السيء اللي عايشه، بس الحمد لله بفضل الله ثم تبرعاتكم ووقوفكم جنبه قدرنا نفتح له محل ونجيب له بضاعه معنا، وهلا رح نفوت البضاعه للمحل. My life's been such a bliss. I promise that I'll always keep on doing what you did. Lord, make me وهي عم نطبق someone المتة. just like المتة this. معروفة، المشروب المفضل لسكان سوريا كلها. Wanna be someone just like this. وانا من الشاكرين لكل انسان وجهنا مساعده، حتى ولو بكلمه الله يكون بالعون. شكرا Sisters Project، بفضلكم وبجهودكم اخونا محمد صار عنده دكان وراح ينستر هو واولاده.